سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتمام الصحه والعافيه. واليوم رجعت لكم، بغيت نحضر معكم خلطه سحريه للبرد. غادي نحتاجو في هاد الخلطه نتاعنا السحريه اللي غادي نديروها لدواء البرد في هاد الايامات هادي نتاع البرد القاصح، اللي كيقيسونا فيهم نزلات نتاع البرد وكيقيسنا فيهم ترويحات بزاف، وخاصه الوليدات الصغار مع الفياق بكري للمدرسه كيتروحوا لنا بزاف، كتقيسهم الكحه بزاف. غادي نحتاجو ليها الزيت البلديه اللي هي صحيه وغنيه عن التعريف، راها متوفره في كل بيت. وغادي نحتاجو ليها الخدنجل اللي معروف عند المغاربه كاملين بانه كيسخن الذات بزاف، واخا غير كتغليوه في الماء وكتشربوه راه كيسخن الذات. وهو نوع من انواع نتاع الزنجبيل، حتى هو راه بحال الزنجبيل الاخضر، غير هذا اللون، هذه النوعيه هذه شويه مختلفه على الزنجبيل الاخضر اللي غادي نحتاجوه حتى هو. الزنجبيل الاخضر راه غني عن التعريف، راه فوائد ديالو كثيره، اللي كان كينقي لنا الذات من السموم وكيسخن الذات وصالح للنزلات نتاع البرد. وغادي نحتاجو واحد الخلطه اللي فيها معلقه من الزعتر، معلقه من الخزامه، ومعلقه من فليو. انا هاد الخلطه هادي ديما معمرها في واحد القريعه، وكنديرها مره واخا غير بوحدها، كندير عليها الماء، كنغليها وكنشربها، راها كتسخن الذات وكتنقي الذات من السموم. غادي نحتاجها حتى هي في هاد الخلطه هادي، حتى هي غادي نحتاجها. واللي ما متوفراش عنده هاد الخلطه كما قلت لكم يدير غير معلقه تاع الزعتر. وغادي نحتاجو النجمه الهنديه او نجمه الارض اللي كتكون بهذا الشكل هذا، كتكون عندها نجيمات في الجناب، حتى هي راها رائعه للبرد وكتسخن الذات بزاف بزاف. غادي نحتاجو ليها واحد الحبات منها. وغادي نحتاجو عود النوار او المسمار او القرنفل، كل واحد وشنو كيسميه. غادي نحتاجو واحد الريوس نتاعو. وهاد الخلطه هادي الا ما كانتش متوفره عندكم ديروا غير معلقه نتاع الزعتر راه حتى هو مطهر للذات. لما متوفره لكمش الخزامه وفليو في الدار ديروا غير معلقه نتاع الزعتر. وغادي نحتاجو الاساسي في هذه الخلطه اللي هو الثومه، وخاصه الثومه الحمراء اللي هي انتيبيوتيك في هذا البرد. غادي نجيبو قريعه نتاع الزاج اللي نديرو فيها داك الكاس نتاع الزيت، وغادي نديرو واحد شويه نتاع ديك نجمه الارض، 8 معالق نتاع نجمه الارض. هاد المكونات هادو بلا ما تطحنوهم، بلا ما ديروا لهم حتى شي حاجه، غير خلطوهم في الزيت بهاد الطريقه هادي. شويه نتاع نجمه الارض، وشويه نتاع القرنفل، وشويه نتاع الخدنجل، وشويه نتاع ديك الخلطه السحريه اللي قلت لكم. كندير معلقه نتاع الخزامه ومعلقه الزعتر ومعلقه فليو. انا عندي مخلطين غادي نديرهم هما هكا كاملين، واللي ما عندوش يدير واخا غير معلقه صغيره نتاع الزعتر. غادي نديرهم في ديك القريعه نتاع الزاج نتاع الزيت اللي درت فيها كاس نتاع الزيت بلديه. غادي نزيد عليهم هذيك الخلطه غير بهاد الطريقه هذه، ونزيد فيها واحد الفصوص نتاع الثومه اللي غير تكيت عليهم بالموس، شديتهم تكيت عليهم بالموس، وقطعت شويه من الزنجبيل الاخضر ولا حكوه. من الاحسن تحكوه، انا مزروبه درت ليهم غير هكا بهاد الطريقه هذه. غادي نبلع القرعه نتاعي بواحد البلاستيكه من فوق، ونديرها في حمام مائي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. درت الماء سخون في الكاسرونه، وغادي نحط فيه ديك القرعه نتاع الزيت اللي عمرتها بهاد العشوب. هاد العشوب هادو راهو صحيين للذات، وجمعت لكم كاملين المعاشب اللي كيسخنوا الذات. ديروهم في واحد حمام مائي بهذا الشكل هذا، ونخليوهم يغلاو مزيان واحد 20 دقيقه او نصف ساعه. من الاحسن ديروهم واحد نصف ساعه وتخليوهم حتى كيتفاعل داك المعاشب كاملين في ديك الزيت. هاد القرعه هادي خصها تكون عندكم ديما في الوقيته نتاع البرد. اللي ما كانتش متوفره عنده يدير هاد الطريقه اللي درت معاكم، ديروها في حمام مائي، غادي يطلق لكم داك العشوب في بعضياته. وصفيوهم بالصفايه بهاد الطريقه هذه. كنجيب واحد الصفايه وغادي نخوي ديك الزيت كامله في واحد البواطه اخرى او لا واحد الزليفه بهاد الطريقه هذه.
ونزيدو عليهم واحد المعلقه كبيره نتاع العسل الحره اللي ما متوفراش عنده، بلا ما يدير العسل العاديه د الحانوت، حيت هي راه كتكون غير سكريات. نديروا العسل الحره باش حتى هي كداوينا. راكو عارفين كما كتعرفوا العسل الحره راه حتى هي عندها فوائد كثيره. انا عندي هاد العسل هادي حتى هي متكونه من العشوب، العسل نتاع العشوب. غادي ندير معلقه كبيره ونخلطها في هاد الزيت اللي عامر بالعشوب، ما حدها سخونه باش تحرك ليا العسل فيها وتذوب. غادي ندوبها مزيان في ديك العسل، في داك الزيت اللي عامر بالمعاشب كاملين اللي درناهم، ونولي نردها في واحد القريعه بهذا الشكل هذا. نبدا كنخويها في القرعه ونبقى كنخليها ديما نبقى كنستعملها معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. وبنادم واخا يكون الحال بارد يبقى يدير معلقه واخا غير معلقه صغيره لوليداتو بلا عاد ما يحسوا بالكحه. نتمنى يعجبكم اقتراحي لهذا النهار. ما تنسونيش بلاي لايك، واللي مازال ما فعلش الجرس يدخل يفعل الجرس. الى الملتقى باذن الله.